الجمهوريون في مجلس الشيوخ الأمريكي ينقذون الرئيس السابق دونالد ترامب بتبرئته من المساءلة عن الهجوم الدامي الذي شنه أنصاره على الكونغرس الشهر الماضي. ورئيس بايدن يقول إن الديمقراطية الأمريكية هشة وتحتاج إلى من يدافع عنها. الرئيس الفلسطيني محمود عباس يشدد على ضرورة حشد دعم عربي ودولي للقضية الفلسطينية عن طريق عقد مؤتمر للسلام لحل القضية وفق قرارات الشرعية الدولية. أهالي جولان سوريا المحتل يؤكدون تمسكهم بهويتهم الوطنية واستمرارهم بالتصدي لكل ممارسات كيان الاحتلال الإسرائيلي في الجولان حتى تحريره وعودته للوطن الأم. رئيس الوزراء العراقي مصطفى الكاظمي يتعهد بمضي الحكومة في خطوات محاربة الفساد على الرغم من الضغوطات الكبيرة التي تعيق هذا الملف نتيجة تضرر مصالح من يتعايش على موارد الدولة بشكل غير شرعي لسنوات طويلة. فريق من الخبراء يحذر من أن تطوير لقاحات جديدة ضد فيروس كورونا سيفشل في القضاء على الجائحة ما لم يكن هناك توزيع منصف للقاحات لجميع دول العالم. نشرة الأخبار من صوت العرب، أهلا بكم. نبدأ مشاهدينا من واشنطن، حيث برأ مجلس الشيوخ الأمريكي الرئيس السابق دونالد ترامب في ثاني محاكمة له خلال 12 شهرا مع قيام زملائه من الجمهوريين بحمايته من المساءلة عن الهجوم الدامي الذي شنه أنصاره على مبنى الكونغرس. وجاء تصويت المجلس بأغلبية 57 صوتا مقابل 43 صوتا، هو أقل من أغلبية الثلثين اللازمة لإدانة ترامب بتهمة التحريض على التمرد بعد محاكمة استمرت 5 أيام في المبنى نفسه الذي تعرض للاقتحام من قبل أنصاره في 6 يناير الماضي بعد وقت قصير من سماعهم خطابا تحريضيا. انضم إلى التصويت 7 من أعضاء مجلس الشيوخ الجمهوريين 50 إلى الديمقراطيين الموحدين في المجلس لصالح الإدانة. جاءت هذه الخطوة لاختتام المحاكمة بعد أن أوقف الديمقراطيون والجمهوريون تمديدا محتملا في الإجراءات يتعلق بتفاصيل الدليل الخاص بمكالمة هاتفية بين ترامب وأحد كبار الجمهوريين خلال حصار مبنى الكابيتول. وفي ردود الفعل قال الرئيس الأمريكي جو بايدن أنه رغم عدم إدانة ترامب بتهمة التحريض على التمرد الذي وصفه بالمميت على الديمقراطية الأمريكية، فإنه حتى أولئك الذين عارضوا الإدانة مثل زعيم الأقلية في مجلس الشيوخ ميتش ماكونيل يعتقدون أن دونالد ترامب كان مذنبا بارتكابه تقصيرا مشينا في أداء واجبه ومسؤولا عمليا وأخلاقيا عن إثارة العنف الذي اندلع في مبنى الكابيتول. وأوضح الرئيس الأمريكي أن هذا الفصل الذي وصفه بالحزين من تاريخ البلاد يؤشر إلى أن الديمقراطية هشة وأنه يجب دائما الدفاع عنها، مشددا على أنه لا مكان للعنف والتطرف في الولايات المتحدة. من جهته رحب ترامب بتبرئته معتبرا أن حركته السياسية قد بدأت للتو. وقال ترامب في بيان إن حركته التاريخية والوطنية والجميلة لجعل الولايات المتحدة عظيمة مجددا قد بدأت لتوها، مضيفا أنه يتطلع لمواصلة رحلته الرائعة معا لتحقيق العظمة الأمريكية للشعب بأجمعه. واعتبر الرئيس الأمريكي السابق أن محاكمة مجلس الشيوخ كانت مرحلة أخرى من أكبر حملة اضطهاد في تاريخ بلاده. في المقابل وجه زعيم الأقلية الجمهورية في مجلس الشيوخ الأمريكي ميتش ماكونيل انتقادات لاذعة للرئيس السابق دونالد ترامب رغم تبرئته من تهمة التحريض على التمرد. واعتبر ماكونيل في خطاب له عقب التصويت الذي أدى إلى تبرئة ترامب أن الأخير مسؤول عمليا وأخلاقيا عن اعتداء 6 يناير على مبنى الكابيتول. وأضاف أن هؤلاء المجرمين كانوا يحملون رايته ويعلقون أعلامها ويصرخون بالولاء له. ووصف ماكونيل تصرف
تصرفات ترامب التي أدت إلى ذلك الاعتداء بأنها تقصير مشين في أداء واجبه. تعهد رئيس الوزراء العراقي مصطفى الكاظمي بمضي الحكومة في خطوات محاربة الفساد على الرغم من الضغوطات الكبيرة التي تعيق هذا الملف نتيجة تضرر مصالح من بقي يتعايش على موارد الدولة بشكل غير شرعي لسنوات طويلة. وشدد الكاظمي خلال استقباله سفراء دول مجموعة الاتصال الاقتصادي الداعمة للعراق التي تترأسها ألمانيا والاتحاد الأوروبي والبنك الدولي، شدد على أهمية الإجراءات الحكومية بمعالجة المشاكل المزمنة التي يعاني منها الاقتصاد العراقي وارتباطها بالفساد وسوء الإدارة. وأكد الكاظمي أن خطة حكومته الاقتصادية تحمل رؤية مستقبلية نحو بناء اقتصاد عراقي متطور ينشط فيه الإنتاج المحلي في القطاعات الصناعية والزراعية وغيرها، ويوفر فرص عمل ويستثمر طاقات العراق البشرية والمادية بالوجه الأمثل. قال مراقبون سياسيون عراقيون إن أطراف عراقية وازنة بينها الرئيس برهم صالح ورئيس الحكومة مصطفى الكاظمي وزعيم تحالف عراقيون عمار الحكيم تسعى إلى بناء تحالف وطني أوسع على قاعدة البحث عن عقد سياسي جديد يتمركز حول مشروع الدولة الوطنية بعد فشل المشاريع الطائفية. وأضاف المراقبون أن الشخصيات الثلاث دعت إلى الخروج من الوضع الحالي القائم على الصراعات الطائفية ورهن العراق منذ عام 2003 إلى الفساد والولاءات الخارجية، وهو ما يستدعي تحالفات أكثر تماسكا على قاعدة الهوية الوطنية بدلا من عملية سياسية قائمة على المحاصصة. ويترقب العراقيون تحقيق وعود الكاظمي بكشف حقائق الفساد الكبرى، وخصوصا ما يتعلق بأخذ مسافة بينه وبين الأحزاب والميليشيات التي قادت العراق إلى الوضع الصعب الذي يعيشه الآن. أعلن وزير الدفاع التركي خلوصي آكار اليوم الأحد انتهاء عملية مخلب النسر 2 التي يشنها الجيش التركي شمال العراق بعد تحييد 50 مسلحا من حزب العمال الكردستاني. يأتي الإعلان عن انتهاء العملية عقب جولة ميدانية قام بها آكار وقادة الجيش التركي أمس السبت على الوحدات العسكرية في ولاية شرناق على الحدود مع شمال العراق. حذر مسؤولون أمريكيون من أن تنظيم داعش الإرهابي يعيد بناء نفسه وقواعده داخل مخيمات النازحين في سوريا. وقال المسؤولون إن داعش الإرهابي يحول الآن المخيمات المكتظة بالنازحين وفي مقدمتها مخيم الهول إلى قاعدة لعملياته الإرهابية، مشيرين إلى أن العنف الوحشي الذي طالما اتبعه التنظيم الإرهابي هو مجرد جزء من المشكلة. وأضاف المسؤولون الأمريكيون إلى أن التنظيم الإرهابي نقل عددا من عائلات عناصره من الهول باستخدام شبكات التهريب في محافظتي الحسكة ودير الزور، كما قام بتهريب أسلحة إلى المخيمات في الأشهر الأخيرة. شدد الرئيس الفلسطيني محمود عباس وأعضاء اللجنة المركزية لحركة فتح على ضرورة حشد دعم عربي ودولي للقضية الفلسطينية عن طريق عقد مؤتمر للسلام لحل القضية وفق قرارات الشرعية الدولية.
وأشاد الرئيس الفلسطيني بالجهود التي بذلتها مصر والأردن في عقد اجتماع لوزراء الخارجية العرب، وذلك من أجل توحيد الموقف العربي تجاه القضية الفلسطينية باعتبارها قضية العرب المركزية. وناقشت اللجنة عدة ملفات أهمها الانتخابات على ضوء تقرير مفصل من وفد الحركة الذي شارك في حوار القاهرة للفصائل الفلسطينية، وأبرز أن النتائج التي تم التوصل إليها لإجراء الانتخابات التشريعية في شهر مايو المقبل. لا تزال عملية تسجيل الناخبين الفلسطينيين تسير وفق الخطة التي وضعتها لجنة الانتخابات من دون أي عقبات. وحول آخر تطورات عملية التسجيل أجرى مراسل صوت العرب في غزة بهاء طباصي اللقاء التالي مع المتحدث باسم لجنة الانتخابات المركزية فريد طعم الله. احنا سجل الناخبين متوقع او اصحاب حق التسجيل عددهم 2,800,000. لغايه هذه اللحظه سجل منهم 2,365,000 ما يشكل حوالي 84% من اصحاب حق التسجيل. ونحن نتوقع ان يزيد هذا الرقم وصولا الى يوم 16 شباط عندما نغلق مراكز التسجيل. دلالة اقبال الناس على التسجيل واقبال عالي جدا، يعني 84% حتى هذه اللحظه هو رقم عالي بالمعايير الدوليه، ونحن نتوقع ان يزيد، وهذا يدل على أنه سيكون المشاركة في التصويت يوم الانتخابات ستكون عالية. استؤنفت صباح اليوم الأحد الدراسة في جميع مدارس وكالة غوث وتشغيل اللاجئين الفلسطينيين في قطاع غزة بعد توقف لأشهر بسبب انتشار فيروس كورونا. وتوجه الطلاب في الصباح الباكر إلى مدارسهم إيذانا ببدء الفصل الدراسي الثاني، وذلك ضمن إجراءات وقائية في ظل انتشار فيروس كورونا. وستتم الدراسة وفق التعليم الوجاهي لمدة 3 أيام أسبوعيا لكل طالب، بحيث يتم تقسيم الطلاب إلى فئتين وسط ترجيحات بأنه في حال استمرت الحالة الوبائية بالتحسن فإنه سيتم الإعلان عن إجراءات جديدة ربما تشمل الدوام الاعتيادي الكامل لجميع الطلاب ضمن قيود صحية. تظاهر الآلاف ضد رئيس وزراء كيان الاحتلال الإسرائيلي بنيامين نتنياهو في عدد من المدن مساء أمس للأسبوع 34 على التوالي مطالبين باستقالته. وطالب المحتجون بتنحي نتنياهو بسبب محاكمته بملفات فساد، ومرشحين إلى أنه لا يمكن أن يكون رئيسا للوزراء في الوقت الذي يحاكم فيه بتهمة الاحتلال وخيانة الأمانة وقبول الرشاوى في 3 قضايا منفصلة. كما يتهم المتظاهرون نتنياهو بسوء إدارة أزمة فيروس كورونا مع ارتفاع معدلات البطالة في إسرائيل إلى أكثر من 10% بعد سلسلة من الإغلاقات بسبب الجائحة. أكد أهالي الجولان العربي السوري المحتل تمسكهم بهويتهم الوطنية العربية السورية واستمرارهم بالتصدي لكل ممارسات كيان الاحتلال الإسرائيلي في الجولان حتى تحريره. وجدد أهالي الجولان في بيان بمناسبة ذكرى 39 للإضراب الوطني الشامل رفضا لقرار الضم الإسرائيلي استمرارهم بالمقاومة والوقوف مع الجيش العربي السوري حتى تحرير كامل تراب الجولان المحتلة. وأضاف الأهالي أنهم في الجولان المحتل يستلهمون من ذكرى 14 من فبراير الإرادة والعزم والتصميم على التصدي لكل مخططات الاحتلال الإسرائيلي ومقاومتها وإحباطها، وفي مقدمتها المخطط التدميري الاستيطاني المتمثل بإقامة المراوح العملاقة. هددت الولايات المتحدة بمنع الطائرات الإسرائيلية من الهبوط في مطاراتها في حال لم تتراجع تل أبيب عن قرار منع استقبال الطائرات الأجنبية. وحذرت إسرائيل على شركات طيران أجنبية بما فيها أمريكية إجلاء الإسرائيليين العالقين في دول العالم مع الإغلاق الثالث، ما أثار غضب وزارة المواصلات الأمريكية إذا اعتبرت أن إسرائيل تخرق بذلك اتفاق الأجواء المفتوحة بين البلدين. وينص الاتفاق في هذا الشأن على أنه يسمح بتسيير طائرات كيان الاحتلال فقط خلال فترات الطوارئ، إلا أن الجانب الأمريكي يعتبر أن الفترة الحالية ليست حالة طوارئ كما في حالة الحرب.
ألقت الأزمات السياسية والاقتصادية التي يمر بها لبنان بظلالها على المواطنين الذين أكدوا في تصريحات لصوت العرب أنهم يعانون من أوضاع مادية صعبة في ظل زيادة المتطلبات اليومية وحالة الركود. مديرة مكتب صوت العرب في بيروت جوال مارون والتفاصيل. الوضع المالي والاقتصادي يضغط بثقله على المواطن اللبناني، حيث بدأ هذا الأخير بالاستسلام إلى الواقع العام. فهل من حلول برأي الشارع؟ الوضع بلبنان مزري، تعتير نخلص من الوضع، بدنا نشيل طبق الحاكمة كلها سوا أبدا، من الكبير للصغير ومن الصغير للكبير. يعني نحن بهمنا بهالبلد حكامنا يسمعوا ويقشعوا، ما بهمنا برا الإعلام شو بده يحكي، برا عارفينه، نحن عايشين برا، لا جايين بفرصة على هالبلد، عارفين كيف كله متضامن مع هالبلد، بس نحن بدنا حكامنا يشعروا مع هالشعب. لم نلتقي بأحد إلا وكانت الابتسامة المرسومة على وجهه تحمل عبء الأيام، ولكن أيضا تحمل أملا في غد أفضل، فهذا هو طبع اللبناني. العيش بلبنان عم نموت يوم بيومه، يعني إذا بدك، يعني لا شغل فيه، معاشات ما فيه، يعني إذا بدك تصرفي $100 هلا مثلا إذا بدك تصرفي $100 8 بيقول لك 8 و200، إذا بدك تروحي تشتغلي أي محل بدهم يعطوك $1,000,000 ليرة. حرامية اللي عم يسحبوا بضاعتهم من السوق. هالبلد ما بتزبط طول ما كل ما واحد لاحق زعيمه، ما رح تزبط هالبلد. على أمل أن تحمل الفترة المقبلة انفراجات كبيرة على المواطن بالدرجة الأولى، اقتصادية، اجتماعية، مالية، سياسية وصحية، سنكون معكم بتغطية كل جديد. جوال مارون لصوت العرب، بيروت. وحول ردود الفعل بين وزارة المال ومصرف لبنان بشأن عدم جواب المصرف على أسئلة شركة الفرايز، وفتنا مديرة مكتبنا في بيروت بتقرير التالي. التدقيق الجنائي هو عامل أخذ ورد بين وزارة المال والمصرف المركزي، فبعد اجتماع وزير المال في حكومة تصريف الأعمال غازي وزني مع رئيس الجمهورية ميشيل عون، الذي بدوره أصر على المضي قدما بالتدقيق وبمراسلة شركة الفاراز أند مارسال وإجابتها على أسئلتها من قبل مصرفي لبنان، حيث أعلن هذا الأخير أنه وفقا للأصول القانونية أرسل كتابا إلى وزير المالية يؤكد فيه التزامه بكامل أحكام القوانين وتعاونه مع شركة الفاراز أند مارسال إيجابيا بالنسبة للأسئلة المطروحة من قبلها. وشدد مصرفي لبنان في بيان له على ضرورة التزام الشركة المعنية بالموجبات كافة التي تفرضها عليها القوانين ومعايير الGDPR على البيانات والمعلومات التي قد تستحصل عليها منعا من تكرار واقعة تسريب قائمة المعلومات المقدمة من قبل مصرف لبنان في إحدى الصحف العالمية. فجاء الرد من المكتب الإعلامي لوزير المالية في حكومة تصريف الأعمال غازي وزني، الذي أوضح أنه وفقا للأصول القانونية لم يصل حتى ما بعد انتهاء الدوام الرسمي من يوم الجمعة الفائت أي كتاب من حاكمي مصرفي لبنان حول التدقيق الجنائي، وما يسري على موضوع هذا التدقيق يسري على كتاب الدعم والتحويلات إلى شركة كهرباء لبنان، إلا إذا كان ثمة أصول قانونية جديدة هي المراسلة عبر الأعلام. سنكون معكم بكل جديد في هذا الملف. جوال مارون لصوت العرب، بيروت. كشف عبد القادر بن قرينة رئيس حركة البناء الوطني في الجزائر أن الرئيس عبد المجيد تبون يستعد لإجراء تعديل وزاري بما يخدم الشعب الجزائري، موازاة مع إعلان إجراءات تهدئة لاستعادة الطمأنينة والهدوء. واستقبل الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون قادة 3 أحزاب سياسية بعد يوم واحد من عودته من ألمانيا. وقالت الرئاسة الجزائرية في بيان إن الرئيس تبون استقبل
كلا من عبد القادر بن قرينة رئيس حركة البناء الوطني، وعبد العزيز بالعيد رئيس جبهة المستقبل، وسفيان جيلالي رئيس حزب جيل جديد. وقال بن قرينة في تصريحات للصحفيين إنه نقل للرئيس هموم المواطنين الذين تأثروا بإجراءات جائحة كورونا وفقدوا أعمالهم، وأنه ناقش معهم اتخاذ إجراءات عاجلة من أجل إعادة الطمأنينة والهدوء وحل البرلمان وإجراء انتخابات مبكرة. في هذه الأثناء اتهم عمار بالحمير وزير الإعلام الناطق الرسمي للحكومة الجزائرية بقايا الحكم السابق بالتحريض على العصيان المدني والفوضى واللجوء إلى العنف بهدف العودة إلى الحكم. وقال إن هذا المزيج المضاد للثورة الذي يجمع الشيء بنقيضه بتمويل وتعليمات من دوائر نظامية وغير نظامية لقوى أجنبية تعمل بلا هوادة على التحريض واللجوء إلى العنف. وأوضح وزير الإعلام الجزائري أنهم يأملون في استرجاع الحكم من خلال تمديد المسيرات إلى جميع أيام الأسبوع حيثما أمكن تنظيمها، معتمدين في ذلك على شعارات معادية للمؤسسة العسكرية ولمصالح الأمن. أعلن الجيش الإيراني إجراء مناورات اليوم الأحد في الشريط الحدودي بمدينة قصر شيرين في محافظة كرمانشاه غرب البلاد. وقال مراد علي تتار حاكم مدينة قصر شيرين إن المناورات ستجرى بمشاركة القوات المسلحة المتواجدة في هذه المنطقة لاستعراض قدراتها، مؤكدا أن الجيش الإيراني في أتم الجهوزية والاستعداد. وأضاف المسؤول الإيراني أنه بفضل التواجد المقتدر للقوات المسلحة فإن الأمن الكامل مستتب في حدود مدينة قصر شيرين مع العراق، وتعد هذه المدينة من أكثر المناطق أمنا في البلاد. اعتبر وزير الخارجية الأمريكي أنتوني بلينكن أن الدبلوماسية المبدئية هي المسار الأفضل لضمان عدم امتلاك إيران للسلاح النووي. وعبر بلينكن في تغريدة على تويتر عن سعادته بتولي المبعوث الخاص لإيران روب مالي مهام عمله. وكان الرئيس الإيراني حسن روحاني قد أعلن في 11 من فبراير الحالي أن طهران لم تشهد حتى الآن من الإدارة الأمريكية الجديدة أي مبادرة لتغيير سياساتها، مؤكدا أن بلاده تتطلع إلى خطوات عملية من واشنطن وليس مجرد تصريحات. حذر فريق من الخبراء في رسالة مفتوحة نشرتها مجلة لانسات الطبية من أن تطوير لقاحات جديدة ضد كورونا سيفشل في القضاء على الجائحة ما لم يكن هناك توزيع منصف للقاحات. وورد في الرسالة أنه ما لم توزع اللقاحات بشكل أكثر إنصافا قد تمر سنوات قبل السيطرة على الفيروس على المستوى العالمي، في وقت تفكر فيه دول عدة في اعتماد فكرة جواز السفر اللقاحي عند استئناف السفر الدولي. وأضاف الخبراء في رسالتهم أن تخزين اللقاحات في البلدان الأكثر ثراء لن يؤدي إلا إلى إطالة أمد حالة الطوارئ الصحية العالمية، وحذروا من أن قومية اللقاح قد تؤدي إلى فشل مبادرة كوفاكس. وفي بغداد نفت وزارة الصحة والبيئة العراقية نبأ طلب مساعدة طبية من الولايات المتحدة الأمريكية لمواجهة فيروس كورونا. وأكد الناطق باسم الوزارة سيف البدر أن ما تم نقله في هذا الشأن غير صحيح إطلاقا، مضيفا أن لدى بلاده اتفاقية واضحة من خلال الحكومة والكميات التي سيتسلمها العراق مقابل مبالغ مالية، وأن أي توريد للقاحات يتم وفق سياقات عمل معروفة ومحددة ومعلنة للرأي العام.
في إطار الجهود الخليجية لمحاصرة الجائحة، مددت المملكة العربية السعودية اليوم الأحد العمل بالإجراءات الاحترازية لمدة 30 يوما إضافيا قابلة للتمديد. وقال مصدر مسؤول في وزارة الداخلية أنه تم تمديد العمل بالإجراءات الاحترازية 20 يوما إضافيا للتجمعات البشرية وإيقاف الأنشطة والفعاليات الترفيهية وإغلاق دور السينما وتعليق تقديم خدمات الطلبات الداخلية في المطاعم والمقاهي، وذلك بدءا من الساعة 10 من مساء اليوم ليكون الإجمالي 30 يوما قابلة للتمديد. وأوضح المسؤول السعودي أنه تم اتخاذ القرار إلحاقا بالبيان الصادر في 3 فبراير الجاري، وبناء على ما رفعته الجهات الصحية المختصة بشأن الإجراءات التي اتخذتها المملكة في مواجهة فيروس كورونا، ولأهمية تكثيف الجهود لتفادي مخاطر ارتفاع المنحنى الوبائي في مناطق المملكة، خصوصا مع وجود مؤشرات على ذلك. نشرتنا متواصلة مشاهدينا، ولكن في شقها الاقتصادية مع ربا. مساء الخير. مساء الخير جيهان، واهلا بكم مشاهدينا الى نشرة اقتصادية جديدة. نبدأها كالعادة باهم العناوين. بغداد وعمان تبحث لتفعيل المدينة الاقتصادية المشتركة ومد انبوب النفط العراقي الى الاردن. وزير الصناعة الجزائري يؤكد أن قانون الاستثمار الجديد يستقطب كبرى الشركات العالمية ويدعم الاقتصاد الوطني. صندوق النقد الدولي يشيد بأداء البنك المركزي المصري في توفير السيولة للشركات خلال جائحة كورونا. أهلا بكم من جديد. تراجعت مؤشرات معظم البورصات العربية والخليجية خلال تداولات اليوم بعدما انخفضت أسواق البحرين، دبي، مسقط، أبو ظبي والبورصة القطرية. في المقابل صعدت سوق الكويت، السعودية والبورصة المصرية. أكد رئيس الوزراء الأردني بشر الخصاوني أهمية العمل على تسريع الخطوات العملية للمشروعات الاستراتيجية المرتقى بتنفيذها بين عمان وبغداد، يأتي في مقدمتها المدينة الاقتصادية على الحدود ومد أنبوب النفط العراقي. وأشار الخصاونة خلال لقائه وزير الصناعة والمعادن العراقي منهى العزيز إلى أهمية مشروع مد أنبوب النفط من البصرة إلى العقبة ثم إلى مصر، الذي يوفر نافذة تصديرية للعراق وتزويد الأردن بجزء من احتياجاته النفطية وإقامة مناطق لوجستية وصناعة بتروكيماويات في الدول الثلاث، مشددا على التنفيذ الفوري للمدينة الاقتصادية التي يرتقب إقامتها على الحدود بين البلدين لتنشيط حركة النقل وانسياب البضائع والسلع وإقامة الاستثمارات المشتركة. استعرض رئيس مجلس الوزراء العراقي مصطفى الكاظمي خلال لقائه سفراء دول مجموعة الاتصال الاقتصادي الداعمة للعراق آخر التطورات المتعلقة بالخطوات الحكومية في مجال الإصلاح الاقتصادي واكتمال أعداد الورقة الإصلاحية البيضاء وتضمين المفاهيم المتعلقة بها في قانون الموازنة الاتحادية العامة. وأكد الكاظمي أهمية الإجراءات الحكومية بمعالجة المشاكل المزمنة التي يعاني منها الاقتصاد العراقي وارتباطها بالفساد وسوء الإدارة، مشيرا إلى أن الورقة الإصلاحية تحمل رؤية مستقبلية نحو بناء اقتصاد عراقي متطور ينشط الإنتاج المحلي في القطاعات الصناعية والزراعية وغيرها، ويوفر فرص العمل ويستثمر طاقات العراق البشرية والمادية بالوجه الأمثل.
بدأت تركيا تسليم العراق أول شحنة من صهاريج لنقل الوقود على متن قطارات تمت صناعتها في ولاية قوجائلي التركية لصالح شركة خطوط سكك الحديد العراقية. وتضمنت الشحنة الأولى 50 صهريجا من بين 400 تصنعها شركة كريكيا التركية. هذا وبلغ حجم التبادل التجاري بين تركيا والعراق خلال العام الماضي نحو 20 مليارا و666 مليون دولار. ربط تقرير عقاري تعزيز نمو قطاع الإنشاءات والبناء في قطر بالعقود المرتبطة بالمشروعات الجديدة المزمع تنفيذها خلال العامين الجاري والمقبل. وأوضح التقرير أن تكلفة المشروعات الرئيسية الجديدة تقدر بنحو 14 مليارا و300 مليون ريال، أي ما يعادل 3 مليارات و900 مليون دولار، منها 7 مليارات و400 مليون ريال لمشاريع قطاع المواصلات والاتصالات، ونحو مليار و600 مليون ريال في قطاع التعليم. ذكرت وزارة الطاقة والمعادن في سلطنة عمان أنه سيتم الإعلان قريبا عن استكشافات نفطية جديدة في بعض مناطق الامتياز، كما سيتم توقيع عدد من الاتفاقيات للتنقيب عن النفط. وقالت الوزارة أن احتياطي السلطنة من النفط مستقر عند 4 مليارات و500 مليون برميل و24 تريليون قدم مكعبة من الغاز، مشيرة إلى أن من أهم أولويات الوزارة زيادة الاحتياطي النفطي للسلطنة والإنتاج اليومي من خلال تمكين المشغلين من الاستخراج واستخدام التكنولوجيا الحديثة. قالت مديرة صندوق النقد الدولي كريستالينا جورجيفيا إن الخروج من أزمة كورونا ودعم المتأثرين بها يعد أهم أولويات المرحلة الحالية للحكومة المصرية. وأكدت جورجيفيا أن الحكومة المصرية توسعت في توفير الدعم الاجتماعي للمتضررين من الأزمة الحالية، مع الحرص على توفير الائتمان للشركات، مشيدة بأداء البنك المركزي المصري في توفير السيولة للشركات خلال الجائحة، مؤكدة مواصلة الشراكة بين الصندوق والحكومة المصرية لجعل الاقتصاد أكثر ديناميكية وقدرة على تحمل الصدمات. قرر البنك المركزي المصري إطلاق مبادرة لإلغاء جميع الرسوم التي تتحملها الشركات متناهية الصغر والصغيرة والمتوسطة من القطاع الخاص لتفعيل خدمات التحصيل الإلكتروني عبر الإنترنت، وذلك حتى نهاية يونيو المقبل. مراسلة مكتب صوت العرب في القاهرة إيناس حمدي وفتنا بالتقرير التالي، نتابع. في إطار حرص الدولة المصرية على تشجيع التحول للاقتصاد الرقمي، قرر مجلس إدارة البنك المركزي المصري إطلاق مبادرة لإلغاء كافة الرسوم التي تتحملها الشركات متناهية الصغر والصغيرة والمتوسطة من القطاع الخاص لتفعيل خدمات التحصيل الإلكتروني، وذلك حتى نهاية شهر يونيو من العام الجاري. المبادرة دي الهدف منها أول حاجة تخفيف الأعباء المالية والرسوم اللي بتدفعها الشركات الصغيرة والمتناهية الصغر والمتوسطة من القطاع الخاص على الرسوم اللي بيتم تحصيلها شهريا. وطبعا المبادرة دي مستمرة حتى آخر يونيو القادم، يونيو من العام الجاري 2021. وتأتي تلك المبادرة في إطار حرص البنك المركزي على زيادة عدد الشركات المفعلة لخدمات التحصيل الإلكتروني، نظرا للزيادة الكبيرة في قيمة المعاملات التي تم تنفيذها عبر الإنترنت خلال الآونة الأخيرة، والتي وصلت إلى 100% خلال جائحة كورونا. الهدف منها حماية الاقتصاد القومي واستقرار الأوضاع المصرفية والنقدية، وتشجيع الاستثمار، وتشجيع ودفع عجلة الإنتاج. وطبعا الهدف منها كمان إن احنا نشجع التجارة الإلكترونية. والشركات دي طبعا حققت مشاركة عالية جدا من الناحية الإلكترونية
في الآونة الأخيرة. وتتضمن المبادرة أيضا قبول بطاقات الدفع الوطنية ميزة من خلال تلك التطبيقات والمواقع الإلكترونية. ويهدف البنك المركزي المصري عبر المبادرة إلى تخفيف الأعباء المالية عن الشركات بإعفائها من المصاريف التي كانت مطلوبة منها لتفعيل خدمات التحصيل الإلكترونية عبر الإنترنت. ناس حمدي، صوت العرب، القاهرة. أعلن وزير الصناعة الجزائري فرحات آيات على الانتهاء من إعداد مشروع قانون الاستثمار الجديد، والذي سيعمل على استقطاب كبرى الشركات العالمية للنهوض بالاقتصاد الوطني. وأضاف آيات علي أن مشروع قانون الاستثمار الجديد يمنح كل الضمانات من شفافية ووضوح دون التفرقة بين القطاعين العام والخاص، مؤكدا ضرورة فتح استثمارات قادرة على تصنيع المواد الأولية محليا ودعم المؤسسات الصغيرة والمتوسطة دون الحاجة إلى الاستيراد من الخارج. تدرس شركة أمريكان إيرلاينز العودة إلى سوق الدين خلال مارس المقبل ضمن خطة لسداد قروضها من الحكومة الأمريكية للحفاظ على استمرارية الشركة خلال جائحة كورونا. ووفقا لمصادر مطلعة، يقوم بنك جولدمان ساكس جروب الذي ساعد شركة يونايتد إيرلاينز العام الماضي في برنامج دعم الديون الجديدة باستكشاف مستثمري الائتمان المحتملين في صفقة ديون لشركة أمريكان إيرلاينز، مشيرا إلى أن البنك يجري محادثات مع مستثمرين من أجل إعادة تمويل ديون ما بين 7 إلى 9 مليارات دولار خلال الأشهر المقبلة لصالح شركة الطيران المتواجدة في فورت وورث بولاية تكساس. الآن مع بيان بأسعار العملات والمعادن الثمينة والنفط. وصلنا إلى ختام النشرة الاقتصادية، شكرا لكم ونعود إلى جيهان في النشرة السياسية. شكرا لك ربا. والآن مشاهدينا إلى جولة الرياضية مع ناصر. مساء الخير. مساء الخير جيهان، شكرا. مشاهدينا في الصوت العرب، نتابع في النشرة الرياضية. أكلت المنشطات الأمريكية تؤكد أن قانون رودشنكوف في طريق لإعادة الأمل في إقامة ألعاب أولمبية خالية من المنشطات بعيدا عن الأزمات المتكررة. استقالة رئيس الاتحاد الروسي لألعاب القوى رسميا بعد 3 أشهر فقط من استلام منصبه. قرار محكمة كاس يحظر نشاط بيتر إيفانوف عامين مقبلين. المنتخب المصري لكرة القدم يبدأ تحضيراته لمعسكر مارس المقبل استعدادا لاستئناف التصفيات الإفريقية، والبدري ينفي وجود أي أزمة مع المحترفين. أهلا بكم. كشفت اللجنة الأولمبية الدولية مصير أولمبياد طوكيو المؤجلة من العام الماضي 2020 في ظل التطورات المتلاحقة خلال الساعات القليلة الماضية، وفي مقدمتها استقالة رئيس اللجنة المنظمة يوشيري موري. وقالت اللجنة في بيان رسمي لها إنها ملتزمة بإقامة دورة الألعاب الأولمبية المؤجلة، نافية في الوقت ذاته تأثر التحضيرات القائمة باستقالة رئيس اللجنة المنظمة لأسباب خارجة عن الإرادة. وجدد رئيس اللجنة توماس باخ تصريحاته في هذا الشأن بأن الجهود ستتواصل مع خليفة يوشيري موري لإقامة ألعاب أولمبية آمنة في 2021.
صرح رئيس الوكالة الأمريكية لمكافحة المنشطات ترافيس تاجارت بأن قانون روشنكوف لمكافحة المنشطات بات في طريقه لإعادة الأمل فعليا بأن تحظى محطات البث والرعاة الرسميون بمنافسات خالية من المنشطات في دورة الألعاب الأولمبية المؤجلة في طوكيو. وتناقش لجنة من معهد هاتسون العالمي كيفية مساعدة قانون روتشنكوف على التخلص من المنشطات في الرياضة الروسية أولا ومن ثم في الرياضة العالمية على خلفية الأزمات الأخيرة. وأشاد تيجارت بالقانون الذي صدر في 4 ديسمبر الماضي بعد التوقيع والمصادقة عليه من قبل الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب. قرر بيتر إيفانوف الذي تم انتخابه رئيسا للاتحاد الروسي لألعاب القوى في 30 من نوفمبر الماضي التخلي عن هذا المنصب بشكل نهائي على خلفية الصراعات والانشقاقات الدائمة التي تعانيها الرياضة الروسية. واختار اجتماع رئاسة الاتحاد البطلة الأولمبية عام 2000 في سباق 400 متر حواجز إيرينا بليالوفا للقيام بمهام رئيس اتحاد ألعاب القوى مؤقتا بصفتها النائب الأول لرئيس الاتحاد المستقيل. وكشف إيفانوف أنه وفقا لقرار محكمة التحكيم الرياضية كاس يحظر على الأشخاص الذين يشغلون مناصب معينة المشاركة في اجتماعات هيئات رئاسة الاتحاد أو الاتحادات الرياضية خلال العامين المقبلين. أحكم نادي الشباب السعودي قبضته على صدارة دوري كأس الأمير محمد بن سلمان للمحترفين بعدما اكتسح مضيفه نادي النصر برباعية نظيفة في المواجهة التي احتضنها ملعب مرسول بارك في ختام المرحلة 18 من المسابقة. سجل رباعية الشباب كل من الأرجنتيني إيفر بانيجا من ركلة جزاء ومواطنه كريستيان جوانكا في الشوط الأول قبل أن يضيف الأخير مع النيجيري إيجالو ثنائية أخرى في الشوط الثاني. وارتفع رصيد الشباب ليصل إلى 38 نقطة في الصدارة منفردا فيما بقي النصر على رصيده السابق ب 25 نقطة في المركز السادس. واصل فريق الكرة في نادي بنياس الإماراتي سلسلة انتصاراته في بطولة دوري الخليج العربي الإماراتية ومضى ليحقق انتصارا مستحقا على مضيف نادي خرفكان بهدفين مقابل هدف في المباراة التي جمعتهما ضمن منافسات الجولة 16 من البطولة الاحترافية. ورفع بنياس رصيده بعد هذا الانتصار إلى 32 نقطة في المركز الثالث على لائحة الترتيب وهو ثالث فريق يكسر حاجز 30 نقطة بعد الشارقة المتصدر ب 36 نقطة والجزيرة الوصيف ب 33 نقطة بينما روح خرفكان مكانه عند 15 نقطة في المركز 11 على لائحة الترتيب النهائي للمسابقة. يبدأ الجهاز الفني للمنتخب المصري لكرة القدم بقيادة حسام البدري بمتابعة لاعبيه قبل كشف القائمة الرسمية للالتئام مجددا في وقت لاحق من مارس المقبل استعدادا لمباراتي كينيا وجزر القمر لحساب الجولتين 4 و5 من التصفيات المؤهلة إلى بطولة أفريقيا في الكاميرون. يأتي هذا في الوقت الذي تسير فيه الأمور إلى الأفضل مع اللاعبين المحترفين تجنبا للأزمات التي حدثت في السابق مع أكثر من لاعب منهم وفي مقدمتهم محمد صلاح. في إطار خطة الجهاز الفني للمنتخب الوطني الأول لكرة القدم لمتابعة اللاعبين المرشحين للتواجد في معسكر مارس المقبل، يتبادر إلى الأذهان سؤال حول التعامل مع صفوف المحترفين وبالأخص محمد صلاح المحترف في صفوف ليفربول مع اللجنة الثلاثية. حاليا محمد صلاح مشكلته اتحلت مع اتحاد الكرة في الفترة الأخيرة، وأعتقد محمد صلاح وجوده في المنتخب بيتعامل كنجم كبير جدا واسم ليه تقيل، والمنتخب بيتعامل مع المحترفين. يعني شفنا مصطفى محمد المنضم حديثا لجلاتا سراي التركي هيتعامل كمحترف، محمود تريزيجيه، عندنا احمد حجازي متالق في الدوري السعودي، عندنا بعض المحترفين الاخرين. فاعتقد ان منتخب مصر هيبقى في الفتره الجايه عندنا قاعده محترفين، وفي نفس الوقت هيتعاملوا معامله كويسه جدا. ما فيش الخلاف اللي كان موجود قبل كده زي ما شفنا خلاف محمد صلاح في السابق مع المنتخب اللي هو بسبب ازمه الطياره. الازمه دي تم حلها. محمد صلاح حاليا
هيتعامل. ومحمد صلاح لم يتواجد مع حسام البدري منذ توليه المسؤولية، واعتقد وجود محمد صلاح في المباراة القادمة هيفرق مع منتخب مصر كتير جدا، خاصة ان المنتخب كان بيعاني في الجولات السابقة في غيابه. ويستعد المنتخب الوطني لمواجهة منتخب كينيا وجزر القمر في إطار منافسات الجولة الرابعة والخامسة في ختام التصفيات المؤهلة لكأس الأمم الإفريقية. عندنا كينيا بمنتخب نتائجه ما كانتش جيدة جدا في المجموعة حتى الآن، لكن لما نيجي نتكلم على منتخب زي جزر القمر، منتخب جزر القمر عامل مفاجأة حتى الآن في التصفيات، هو الوحيد اللي بينافس مصر على التأهل للبطولة. وأعتقد بنسبة كبيرة منتخب مصر لما هيعمل حساب جدا، كابتن حسام البدري عامل حساب للمواجهتين ويسعى لحصد ال6 نقاط لضمان التأهل رسميا للبطولة. ولا يختلف اثنان أن مسيرة محمد صلاح مع الساحرة المستديرة جعلته ضمن الأفضل بين نجوم كرة القدم بالعالم. قد يحتاج المتربصون للبطولة الإفريقية إلى عقود لتخطيها، فالمنتخب الوطني من أكبر المنتخبات القارة السمراء تتويجا للقب. رباب سعيد، صوت العرب، القاهرة. مشاهدينا، ختام نشرة الأخبار الرياضية. شكرا لحضراتكم على المتابعة. إليك جان. شكرا لك ناصر. والآن مشاهدينا إلى عرض سريع لدرجات الحرارة في بعض المدن والعواصم العالمية. وفي ختام هذه النشرة مشاهدينا إليكم تذكيرا بأبرز ما جاء فيها. الجمهوريون في مجلس الشيوخ الأمريكي ينقضون الرئيس السابق دونالد ترامب بتبرئته من المساءلة عن الهجوم الدامي الذي شنه أنصاره على الكونغرس الشهر الماضي. ورئيس بايدن يقول إن الديمقراطية الأمريكية هشة وتحتاج إلى من يدافع عنها. الرئيس الفلسطيني محمود عباس يشدد على ضرورة حشد دعم عربي ودولي للقضية الفلسطينية عن طريق عقد مؤتمر للسلام لحل القضية وفق قرارات الشرعية الدولية. أهالي الجولان سوريا المحتل يؤكدون تمسكهم بهويتهم الوطنية واستمرارهم بالتصدي لكل ممارسات كيان الاحتلال الإسرائيلي في الجولان حتى تحريره وعودته للوطن الأم.
رئيس الوزراء العراقي مصطفى الكاظمي يتعهد بمضي الحكومة في خطوات محاربة الفساد على الرغم من الضغوطات الكبيرة التي تعيق هذا الملف نتيجة تضرر مصالح من يتعايش على موارد الدولة بشكل غير شرعي لسنوات طويلة. فريق من الخبراء يحذر من أن تطوير لقاحات جديدة ضد فيروس كورونا سيفشل في القضاء على الجائحة ما لم يكن هناك توزيع منصف للقاحات لجميع دول العالم. مشاهدينا دائما للمزيد تابعونا على صوت العرب TV.com. شكرا لكم وإلى اللقاء.